Bonjour, passons maintenant à la deuxième partie de notre cours, les lentilles minces. Une lentille est dite mince, c'est son diamètre est très grand devant son épaisseur. Vous rappelez bien la définition d'une lentille. Je vais faire des conditions pour savoir la lentille. Donc, هي واحد la condition اللي غادي تزيدوها que une lentille dite mince, c'est son diamètre est très grand devant son épaisseur. L'épaisseur هو السمك ديالها. Toujours خاص يكون le diamètre ديالها plus grand que l'épaisseur. Est-ce que c'est clair? Donc l'épaisseur السمك ديال العدسة، حيت كل عدسة عندها سمك. نعطيكم انا غير اكزامبل ديال لي لونيت. الانسان اللي ما كيشوفش مزيان مي كيكون كيدير دوك لي لونيت راه ماشي كلشي الناس نفس الدرجه ديال الشوف ديالهم. كتلقاو بارفوا دو لونيت الا حيدتو ديك لا لونتي اللي فيها كتكون شويه غليظه بارابور ا دوطخ بيرسون اللي كيكون عندهم الشوف ناقص غير شي شويه. هذيك كيكون ليبيسور ديالها كبير، اخرى كيكون ليبيسور ديالها صغيور. ولكن ميم سي ان هذه ليبيسور ديالها كبير والاخرى ليبيسور ديالها صغير، بجوجهم باش يتسموا اون لونتي ضروري تحقق فيهم الشرط ديال ان لو ديامتر très grand devant son épaisseur. Le diamètre d'Yala est très grand devant son épaisseur. La classification maintenant physique des lentilles. Je vais la partie 1, la classification géométrique, يعني التصنيف الهندسي. دابا غنشوفوا التصنيف الفيزيائي للعدسات. D'accord? Donc comme vous voyez là, on a deux images. كاين عندنا une image à gauche, image à droite. D'accord? دونك هاد لي زيماج هادو اللي كتشوفوا معايا كل وحده لو بور ديالها مختلف على لوطر. داكوغ، الاولانيه عندنا لو بور مانس والاخرى اللي على اليمين كاين لو بور ايبي. دونك بروجيتون ان فيسو باراليل. ديجا حنا عارفين لا ديفينيسيون دان فيسو لومينو، وهنا الفيسو كي كومون كي باراليل. شفنا حنا لي فيسو كاين عندنا لو فيسو باراليل سيلندريك كنقولوا اما باراليل او كنقولوا ليه سيلندريك، وكاين عندنا فيسو كونفيرجون وكاين فيسو ديفيرجون. داكوغ، هنا بروجيتون ان فيسو باراليل sur des lentilles à bord mince et d'autres à bord épais. الا لاحظنا مزيان في ليماج اللي على اليسار كتشوفوا معايا مزيان que la lumière projetant il va passer par la lentille qui est comment qui a un bord mince، يعني عدسة رقيقة ذات حافة رقيقة. On remarque après la lentille que la lumière se converge يعني كتجمع في نقطة واحدة. هاد لو بوين هذا هو اللي غنشوفوه في لا سويت. داكوغ، دونك les lentilles à bord mince elle fait converger la lumière. داكوغ، يعني كيساهم في تجميع الأشعة الضوئية. Par contre على اليمين si en projetant la lumière هنا شنو كتوقع التفرقه. la lumière se diverge et se converge pas. هنايا كتولي عندنا الاشعه الضوئيه متفرقه. اذا كاينين دو كا، سواء الاشعه الضوئيه غتكون متجمعه سواء الاشعه الضوئيه متفرقه. مني كتكون مجمعه كنقولوا لا lumière se converge، مني كتكون مفرقه كنقولوا لا lumière se diverge. Est-ce que c'est clair? Donc d'abord هنا لاحظنا la différence entre les lentilles à bord mince et les lentilles à bord épais. à bord épais كيفرقوا et à bord mince كيجمعوا لنا la lumière. وهادشي كامل غنربطوه من بعد avec la réalité ou الحياة الواقعية. D'accord? Conclusion, les lentilles à bord mince sont convergentes. Les lentilles à bord épais sont divergentes. إذن العدسات ذات حافة رقيقة عدسات مجمعة. العدسات ذات حافة سميكة عدسات مفرقة. D'accord? Donc c'est une conclusion très simple de ce qu'on a vu dans l'expérience. Représentation conventionnelle. إذن التمثيل كونفونسيونيل قلنا هي مصطلح عليه، يعني شي حاجه اللي متفق عليها. يعني في ما مشينا غنلقاو كلشي كيدير لا ميم ريبريزونطاسيون. داكوغ، في ما مشيتي اي بلاد اي قاره غتلقى لا ميم ريبريزونطاسيون، حيت حنا عوض اشاك فوا نبقاو نرسمو اون لونتي غنوليو نديرو واحد لا ريبريزونطاسيون بلو سامبل. دونك لي لونتي كونفيرجون، لي لونتي كونفيرجونت اللي كتشوفوا على اليسار كيف ما كتشوفوا معايا مزيان عندنا هنايا
هنايا هاد لو سونتر اوبتيك اللي ديجا شفناه، لو سونتر اوبتيك المركز البصري، لاكس برينسيبال المحور البصري الرئيسي، اكس برينسيبال محور رئيسي، ممكن نقولوا لاكس اوبتيك برينسيبال المحور البصري الرئيسي. داكوغ. هنايا عندنا لا لونتي، هذه اللي فيها الاسهم راه سيتون لونتي، الي كومون لونتي كونفيرجونت، عدسه مجمعه. اذا العدسه المجمعه غنبقاو دائما نرسموها بهذا الشكل، هو اننا نجيو نرسموا واحد الخط اللي غيكون بيربونديكولير افيك لاكس برينسيبال، و لو سونتر ديالو ها هو غنحطوه، غتكون عندنا لا سيميتري، يعني قد داكشي اللي كاين في الفوق قد داكشي اللي كاين لتحت. ما نديرش السهم ونجي ندير داكشي الفوقاني كبير على التحتاني، نو، لا ميم ديستونس نحترمها حيت كاينه لا سيميتري. والاسهم كيكونوا دي فليش عاديين كوم اون لو كوني d'habitude. داكوغ. ولكن لي لونتي ديفيرجونت كوم فو فويي الاسهم هاد المره تقلبوا ولاو كيشوفوا للفوق. دونك باش نفرقوا ما بين لا ريبريزونطاسيون دو لونتي كونفيرجونت اي لا ريبريزونطاسيون دو لونتي ديفيرجونت، هادشي اللي غنديرو، غنوليو نديرو الاسهم عاديين في لا لونتي كونفيرجونت وغنديروهم مقلوبين كيشوفوا للفوق في لي لونتي ديفيرجونت. دونك مثلا الى عطاك ان ديسان وسولك وقال لك كيل لا ناتور دو سيت لونتي، غادي تشوف نتا لو ديسان، بالك السهم عادي غتقولي سيتو لونتي كونفيرجونت، بالك السهم كيشوف للفوق مقلوب غتقولي سيتو لونتي ديفيرجونت. D'accord. Passons maintenant à les caractéristiques d'une lentille mince. D'accord. Le foyer principal image. قبيله دويت لكم على واحد لو بوين فاش كتكون عندنا une lentille convergente la lumière elle se converge dans un point. هاد لو بوين هو اللي كنسميوه لو فويي برينسيبال ايماج، هو كنسميوه شنو؟ لو فويي برينسيبال ايماج. لو فويي اون عربي هي البؤره، برينسيبال رئيسيه، ايماج الصوره. اذا البؤره الرئيسيه للصوره، البؤره الرئيسيه لماذا؟ للصوره، حيت نورمالمون لا لونتي راك تعطينا واحد الصوره. ناخذ مثلا حنا غير اكزومبل ديال لي لونيت، ملي كدير لي لونيت ياك لي لونيت لا لوميير كتجي كدوز من لا لونتي ديال لي لونيت ديالك كتمشي لتيزيو كوم سا تو بو فوار لي شوز. داكوغ. من بعد شنو كيوقع؟ هاد العين ديالك باش كتشوف اترافير لهاديك لا لونتي، دونك اي حاجه من ورا لا لونتي ديالك كتسمى صوره. لا لوب مثلا، لا لوب مثلا فاش كتحطها على شي حاجه مثلا شي كتبه باش تشوفها توجور ما كتشوفش الصوره الحقيقيه، كتكون مثلا كتبه صغيره، ديك الكتبه صغيره هي الصوره الحقيقيه، ولكن ملي كدير لا لوب كتولي تشوف اون ايماج، كتولي تشوف صوره جديده اللي ماشي هي الصوره الحقيقيه الاولى. فين في واحد النقطه اللي كتسمى لو فويي برينسيبال ايماج. داكوغ. دونك هنا في ليكسبيريونس بروجيتون ان فيسو دو لوميير باراليل à l'axe optique، يعني ديك لا لوميير كتكون باراليل avec l'axe optique. il va passer par la lentille convergente comme vous voyez هنايا في لو شيما اللي عندكم، حيت الاسهم عاديين دونك غنسميوها une lentille convergente. ومن بعد il va se converger dans une point اللي كنسميوها le foyer principal image. هادشي on va le comprendre mieux dans les exercices. Donc, comme observation, on observe que le faisceau s'immerge à travers la lentille et se converge en un point F'. الأهمية ديال هاد لي زوبسيرفاسيون هي ملي كتكون خدام في ان اكزرسيس كيقولك مثلا علل جوابك، كيقولك pourquoi justifie ta réponse. دونك هنايا هادو هما اللي كينفعوكم في لي جوستيفيكاسيون. مثلا الا سولك مثلا على واحد لا لونتي il est convergente ولا divergente غتقول ليه on observe que le faisceau s'émerge à travers la lentille et se converge. Donc c'est une lentille convergente حيت il se converge، حيت la lumière elle se converge en un point اللي كنسميوها f'. علاش بريم؟ حيتاش صوره، حيتاش ايماج. f غنخليوها لوبجي الحقيقيه. اف دابا هادو راه غير اسماء دي هاد اف و اف بريم اسماء، ملي جات اف جات من فويي، غير اف بريم غنسميوها فويي ايماج و اف غنسميوها فويي اوبجي كيف ما كتشوفوا تما في الشكل. qui appartient à l'axe optique principal، يعني ديك لو بوين اف بريم و اف راه ما كتكونش غير في مكان، نو كتكون في لاكس اوبتيك برينسيبال qui appartient à l'axe optique
principal. On appelle ce point le foyer principal image. Donc, le foyer principal image ou le foyer principal objet. La lentille convergente possède aussi un foyer principal objet noté F. وهادشي اللي قلت لكم دابا بان لا لونتي كونفرجونت هي كتكون عندها واحد لو بوين كيتسمى F ديال لوبجي. داكوغ، حيت دائما غيكون عندك لوبجي وغتكون عندك لا لونتي وغيكون عندك الصوره ديال داك لوبجي. لا لونتي اصلا هذا هو الدور ديالها، هو انك تكون عندها شي صوره وكتعطينا ليماج ديال ديك الصوره. داكوغ، غير كتختلف ليماج ديال ديك الصوره. بحال لا لوب كتشد ديك الصوره الحقيقيه لوبجي وكتكبروا لينا، كتعطينا اون ايماج كبيره. داكوغ، لي لونيت على حساب الانسان، على حساب الشوف ديالو. داكوغ، كاين اللي كيصغر ليه الحاجه، كاين اللي كتكبر ليه الحاجه على حساب شنو هو المشكل اللي عنده في الشوف. داكوغ، سي كلير. Donc, la lentille convergente possède aussi un foyer principal, objet noté F, et appartient à l'axe optique principal. F et F' sont symétriques. يعني المسافة اللي كاينة ما بين O و F' ما بين لو سونتر اوبتيك و لو فويي ايماج هي نفسها المسافة اللي كاينة ما بين لو سونتر اوبتيك O et le foyer objet F. D'accord? داكشي علاش غنقولو OF est égal à OF'. يعني la distance ما بين O F' هي la même distance entre O et F. كما شفنا هنايا دو لونتي راه هي la distance qui sépare le centre de la lentille, le point O de son foyer, le point F'. يعني هي المسافة ما بين O وما بين F. d'accord. وممكن قاعد تزيد نتا في لا ديفينيسيون بان la distance focale de lentille se note F ou bien F'. ça fait c'est clair. L'avergence du lentille. قوة العدسة. كل عدسة عندها قوة خاصة بها، ماشي كاع العدسات عندهم نفس القوة. داكوغ، كل عدسة عندها قوة. هنا تاني اللي خاصك تعرف مزيان تعرف لا ديفينيسيون ديال لافيرجونس، حيت ممكن تعقل على العلاقة باش كتحسب لافيرجونس اللي هي سي تيغال 1 سور اف، يعني هي العكس ديال المسافة البؤرية. داكوغ، هي 1 على المسافة البؤرية. D'accord. La vergence est une grandeur physique notée C. كنرمزوا لها بالحرف C. D'accord. ما كنرمزوش لها بالحرف V، كنرمزوا لها بالحرف C. اش كيمثل لينا la capacité de lentille à faire converger les faisceaux lumineux qu'il reçoit. كتمثل لينا القدرة ديال العدسة على تجميع الأشعة الضوئية التي يستقبلها. حيت نورمالمون لا لونتي كتستقبل واحد الاشعه الضوئيه وكتشدها وكدير لها لا كونفيرجونت كتفي كونفيرجي لي فيسو لومينو. شنو هي القدره ديال هاد لا لونتي؟ راه ماشي كاع لي لونتي عندهم نفس القدره ديال التجميع، كل لونتي عندها القدره الخاصه بها. هاد لا فيرجونس اي لانفيرس دو سا ديستانس فوكال، كتكون العكس لانفيرس ديال لا ديستانس فوكال. هادشي في التمارين ممكن نفهموه اكثر. سي فيرجونس اون ديوبتري، يعني دابا انت ملي كتكون خدام كتجي كتخدم باف ديستانس فوكال اون متر، ملي كتشد واحد كتقسم على ديك لا ديستانس فوكال اللي عندك اون متر كتخرج لك لا فيرجونس اون ديوبتري. داكوغ. La vergence d'une lentille augmente si la distance focale diminue. Tout à fait, c'est le contraire. Mais la vergence غادي تكبر، donc la distance focale elle va se diminuer، حيت c'est l'inverse. Remarque, pour représenter la lentille, il faut choisir une échelle convenable. يعني من يكون كنرسم ما غاديش تمشي ترسم واحد لا لونتي كبيره، حيت غادي يجيك داكشي كبير بزاف وغادي تولي لاقي شي شيما اللي ما كاينش. دونك ديما نختار داكشي صغير لي سنتيمتر، نخدم بلي سنتيمتر. Donc merci, نتلاقاو ان شاء الله في les exercices et bon courage. J'aimerais bien que vous révisez ce cours, soit la première partie ou bien la deuxième partie.